السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي عالم نبيلة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم في هذا الفيديو هذا مربى بالليمون الحامض. هانتوما شوفوا معايا تبارك الله كيفاش كيجي كيولي عاقد. هانتوما ما كيهبطش كيف حله دايرين فيه الجيلاتين. غنوريكم في هذه اللي فيها تقريبا باين كيفاش كتقلب. هانتوما باش كنقلبوه راه كتاخد واحد الوقت عاد باش كتهبط كيولي تبارك الله عاقد وثقيل. واخا كنخليوه جاري باش كنبغيو نخزنوه هو تبارك الله كيتقال معانا. هانتوما غيبقى واحد المده عاد باش غادي يطلق. غادي نشارك معكم ان شاء الله الطريقه ديالتي في تحضير المربى. هذا المربى انا اساسا ما كنديروش على قبل. ما كيتكاش ليا بزاف ديال الحامض ولكن كنبغيه هكا في البسبوسات في لي كيك في لي صابلي كيجي كينكه لينا خطير في التنكيه. وغادي نشارك معكم ان شاء الله طريقتي في تخزين الحامض. كنخليه هكا صاين بهالطريقه هذه. كنجمدو. ما غاديش نقطعو ما والو سهل حتى في الخدمه. وكيبقى عنده استعمالات اللي هي كثيره. الحامض البلدي كنقدروا نجبدو غير حامضه وكنخدموها هكا في الطياب. الحامض ديالنا نقدروا نديروا به المركزات نديروا به الانواع ديال العصائر اللي بغينا. في الطياب يعني اي حاجه بغيناها كنخليوه هكا صاين باش كنجمدوه وفين ما كنبغيو منه شي حاجه كنجبدوا القياس ديالنا. نتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا لا فيديو. وهادو الوريقات ديال الحامض مره هكا كنجفوه شي شويه فين ما تلقاوهم. ان شاء الله نتمنى منكم دعم اللايك للقناه والاشتراك ان شاء الله. وما تنسوش اللايك باش يوصل ان شاء الله الفيديو لاكبر عدد ممكن من الناس. هانتوما شوفوا معايا راه الكونفيتور باقي تبارك الله ما هبطش كيولي هكا بحال داير ليه الجيلاتين كيولي قاصح وجامد. ما كيبقاش هكا مطلق بزاف. خليكم ان شاء الله مع لا فيديو. هنايا اول حاجه كيف ما كتشوفوا معايا خديت واحد الكميه ديال الحامض. هنا راه عندي الحامض البلدي وعندي الحامض الرومي. خليته تقريبا في واحد البانيو فيه الماء. غرقته في الماء تقريبا واحد 4 سوايع. وخديت دابا هادو راه صافي دوزتهم كلهم وحده وحده بالشيتا حيت ليهم داك الوسيخات ديالهم. غادي نعاود دابا غير نغسلهم ونقطرهم. وغادي ناخذ هاد الحامض هذا الرومي غادي نعبر منه واحد الكيلو اللي غادي نحتاجو ان شاء الله للمربى. من بعد ما عاودت غسلت الحامض ديالي عبرت هنايا واحد الكيلو. هاد القياس هذا ديال الحامض. هاد القياس هذا عندي فيه كيلو و100 غرام. وضفت عليهم هاد 2 حامضات بلديه غير باش يعطيو معاهم النكهه. غادي نضيفهم حتى همايا. اول حاجه شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ الحامض ديالي غادي نحك ليه القشره ديالته. كيف ما شاركت معكم في المركز ديال الحامض غادي نحك ليه القشره. وغادي نزول ليه ديك الجلده البيضاء اللي غادي تبقى. وغادي نقطعو هكايا دوائر باش نحيد ليه دوك العظيمات ونقطعهم واحد المربعات اللي هي صغيره. وعاد نتلاقاو ان شاء الله. انا هنايا بديت كنحك القشره ديالتي حكيتها في هاد الحكاكه الغليظه. اللي ما بغاش القشره تكون باينه بزاف يحكها هنايا في الرقيقه. هانتوما شوفوا معايا هنا في الحكاكه الغليظه راه كتجينا تبارك الله بحال غير مقطعينها. انا النص ديال الحامض ديالي غادي نديرو بحال هكا والنص الاخر غادي ندوزو في هاد الحكاكه الرقيقه غير باش يبقاو باينين ليا دوك القشيرات في المربى ديالي. من بعد ما حكيت القشور ديالي ديال الحامض وقطعت الحامض ديالي دوائر. بالنسبه لهذوك 2 حامضات بلديين ما فيهمش هذاك الجلفه البيضاء. قطعتهم بالقشور ديالهم دوائر مع هادو اللي نقيتهم من العظم وطحنتهم كاملين. هنا راه طحنتهم بلا ماء هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا. غادي نضيف عليهم واحد اللتر ديال الماء. وغادي نضيف واحد 800 غرام ديال السكر سنيده صافي. وغادي نشعل عليهم
على عافيه مهيله. غادي نخليهم نسد عليهم ونخليهم يطيبوا تقريبا واحد نص ساعه، وعاد نحل عليهم ان شاء الله. من بعد ما ضفت السكر سنيده والماء، خليته تقريبا واحد الساعه، نخليه واحد الساعه ولا ساعه ونص حتى كيذوب داك السكر. عاد غنشعل عليه ان شاء الله، غنسد عليه الطنجره ديال الضغط الكوكوط، وغادي نخليه ان شاء الله واحد ثلث ساعه، نطفي عليه وعاد نشوفوا واش خصو مازال ينشف من الماء ولا لا. هنايا سديت عليه ربع ساعه، صفرت عليه الصفاره الكوكوط وبدات يفيض من الجناب. صافي طفيت عليه، كيبدا يطلع داك التفل والقشور هنايا في الفوق ديال الكوكوط وفي الغطا ديالها. صافي طفيت عليه ودابا خليته هنايا غادي يبقى يكمل الطياب ديالو. هنا راه غير مع الاضاءه ما كيبانش لكم مزيان، راه اللون ديالو ولا هنايا ولا تيحمر داك اللون ديال الليمون ولا ديال الحامض ولا اورانج. صافي هنا غادي نخليه حتى يكمل يطيب على خاطره. المربى ديالنا من بعد ما طيبته كيف ما شفتوا معايا انا درته في الليل، هنا راه بات. شوفوا تبارك الله كيكون واحد الكتل بحال فيه الجيلاتين، كيبدا يتجمع لينا الحامض. بحال اللي كنت شاركت معكم في المركز ديال الحامض، هذوك القشيرات القشور والتفل اللي عسلناهم كيجمدوا كيوليو تبارك الله بحال دايرين ليهم الجيلاتين. هنايا بالنسبه للمربى، انا هاد المربى هذا كنوجدو كنخليه الاغلبيه على الحلوه. غادي نخليه هكا مطلق شويه. اللي بغى مازال انه يتقل ومازال يخليه فوق النار حتى غادي ينقص شويه من السوائل. انا هنا غادي نرجعو دابا حقاش راه بارد، غادي نرجعو فوق النار غير باش يغلى ليا. غنوجد القرعات ديالي غنعقمهم وعاد نتلاقاو ان شاء الله. هنا كيف ما كتشوفوا معايا القرعات ديالي هما عقمتهم وقلبتهم هنايا فوق واحد الثوب باش غادي يتقطروا معايا مزيان. وهنايا المربى ديالي ها هو كيف ما كتشوفوا معايا، خليته هنايا يرجع باش يطلع فيه الغليه. اون فوا غادي يبدا يغلى مزيان صافي غادي نطفي عليه، غادي نعمر القرعات ديالي وغادي نقلبهم. هنايا دابا صافي غنخليه غير واحد تقريبا 2 دقائق 3 صافي وغنطفي عليه باش بهذا الغليان هذا اللي كيغلى لينا دابا المربى ديالنا هو اللي غادي يسد لينا القرعات ديالنا وغادي يتعقموا لينا. هنا من بعد ما عمرت القريعات ديالي كنقلبهم بهاد الطريقه هذه ها همايا باش كيتسدوا لينا وكيبقاو حتى لسنتين حتى ل3 سنين الا كانوا هكا مسدودين. راه ماشي غير من السنه للسنه. بحال دابا هذه درت فيها انا هاد الفيلم اليمونتير، ملي كنكونوا هكا شاكين في شي غلاقه ما مزياناش راه غير باش كنقلبوها الا ساحت لينا صافي راه غادي نعرفوها انها ما غاديش تبقى معانا. هنايا راه سخانين ما كنقدرش نهزهم. هانتوما كتشوفوا معايا صافي كيتسدوا كيوليو بحال اللي كنشريهم من برا. ما كيسيحوا ما حتى شي حاجه. هانتوما معايا هاد القرعه هادي عندي الغلاقه ديالها شويه ما صحيحاش. خليتها بحال هكا. هادي فاش جيت قلبتها بحال ساحت معايا شويه. هادي ما عمراش، هادي اللي غادي نستعملها الاولى غادي نخليها غندخلها للثلاجه. وهادو غادي نحتفظ بهم على برا، نقدروا نحتفظوا بهم في الثلاجه، نقدروا نحتفظوا بهم غير في البلاكار. كيدوم معنا حتى لسنتين حتى ل3 سنوات الا بقى هكا في قريعات اللي هما محكمين للغلق. بالنسبه للمربى ديالنا كيف ما قلت لكم انا كنوجدوا الاغلبيه كنبغيه على الحلوه. هانتوما شوفوا معايا راه كيجي اللون ديالو غزال والمذاق ديالو تبارك الله. نكهو به اللي بغينا، كندهنوا به هكا البسبوسات لي كيك، يعني كيجي غزال. اللي كيبغي هكا الحامض انا الاغلبيه كيبغيو ليا ديال البرتقال. ديال الحامض كنوجدو هكا غير الا كليناه حنايا. بالنسبه للوليدات كيجيهم هكا شويه مجهد،
كان كيجي لذيذ في الماكلة ديالته. الناس اللي عشاق الحامض، مي أنا كيف ما قلت لكم كنبغي نخدمو هكا كينسم لينا الحلوى ولا لي كيك ولا لي صابلي كتر من ديال البرتقال. بالنسبة للحامض ديالي هنايا راه درتو، غسلتو، نقيتو مزيان، سقطرتو وخليته هنايا حتى نشف. انا شنو غادي ندير ليه؟ بالنسبة للحامض درت معاكم المركز ديال الحامض، ورقدت الحامض البلدي حتى هويا عندي. بالنسبة للحامض كنحتاجوه، انا خصنا هاد الحامض هذا الرومي. لقيت هكا حامضات اللي هما صغيورين وفيهم هاد القشره هادو ديالتهم ملسه وما فيهاش ديك البابه الغليظه، ماشي بحال هذاك اللي وجدت معكم المركز. الحامض انا غادي نحتفظ به بحال هكا، غادي نديرو في بلاستيكات وغادي نخزنو في المجمد. بالنسبه للحامض البلدي اللي بغى يقطعو دوائر يقطعو ويدخلو، انا غادي نخليه بحال هكا حتى نحتاجو. كناخذ حامضه وكنقطع منها سواء النصف ولا الربع ولا هذا، كنجبدها من المجمد ونقطعها. كيبقى حتى محافظ على المذاق ديالو، ما كيشربش الريحه ديال الثلاجه. غير كنديروه في بلاستيكه ونعاودو نغلفوه في وحده اخرى. بالنسبه للحامض كيف ما قلت لكم انا كنبغي هكايا الحامض كنحتاجو، سواء انا كنبغيو نصايبوا لي سيتروناد ولا كنصايبوا العصير بحال اللي كنت مشاركه معكم من قبل، اللي كنديروا حامضه وليمونه. كنبغيو هكا الحامض كيكون عندنا في المجمد. ولا دابا هاد الوقت هذا ديال الوباء ديالنا كنبغيو الخلطه اللي كنوجد معكم دائما ديال الحامض والقرنفل، يعني كنبغي الحامض يكون عندي. غادي نحتاجو، غادي نخليه بحال هكا صاين، غادي نديرو هكا في المجمد في بلاستيكات، غادي غير ندوب ليه البلاستيكات وغادي نحتفظ به. نتمنى ان شاء الله هاد الافكار هادو اللي شاركت معكم في هذا الفيديو ان شاء الله تكون عجباتكم. وما تنساوش الدعم القناه ولي لايك باش يطلع الفيديو ان شاء الله لاكبر عدد ممكن من الناس. نخليكم ان شاء الله على خير الى فيديو مقبل، بالصحه والسلامه.